عسلامة. مرحبا بك. لاباس عليك؟ والله اخوتي صحفي، كنت تعرفين منير انا. انت صحفي، كنت تعرفين منير. والله نعرفك هكا، امور جو سياسة وكلام. زكا شوارع سياسي مساند الرئيس منير، ديما منير ديما. حتى ولادي عنده عام قال لي عمي منير، مرحبا بك، تفضلي. اه، معروف منير star. الحمد لله، قلت له وليدي عنده عام قال لي يا عمي يا عمي يا عمي، قال لي عمي رضوان، قال لي عمي منير، مرحبا بك، تفضل. باهي، بما انه انت مواطن هكا وما يفوتك شيء، اكيد على علم بالحاجات الجديدة اللي صاروا في البلاد. هاي. هاي. انت عندك حاجة جديدة في البلاد؟ اي عندي، كما اتفاقية عملها الرئيس مع الصين، في بالك بها هذه؟ اللي يعني بيها شختي هذيك، الرئيس مشى الرئيس، نعطيك معلومه، قبل الصين مشى لايران وقرا الفاتحة على رئيس ايران، 54 رئيس نقول دولة، الوحيد اللي صلى على رئيس ايران هو قيس سعيد الفاتحه، تعرفيش هذيا؟ لا، اكيد في بالي، يعطيه الصحه. اه. احنا نقوم بالواجب، ماك لا. تعرف. لا لا، محبوب، الرئيس قيس سعيد محبوب في ايران، جنازه قدام خلفتها قدام والعالم يتفرج. اثنين، بعد ب 24 ساعة بوتين قال؟ قال رئيس العرب. ما معنى صاحب قيس سعيد؟ شنو الصين؟ الحمد لله، الصين مش طالبه، هي مشت الامارات والبحرين وليبيا، ليه؟ ليه حاجته بتونس؟ حاجته باللغة الصينية ذيك قال la porte d'Afrique، قال رئيس الصين قال هذيك تونس باب افريقيا. والحمد لله الرئيس خطب وعمل، الحمد لله. بالله كان صورني سيد الرئيس، تحية من الصين. لا، تحية مش من الصين عاد، من قلب العاصمه. إيه، حتى من الصين حية سيد الرئيس، هك هو روح، اما تحية الصينية سيد الرئيس. الصين راهي مش طمع في كذا عاد، هي الصين حاجة واحده، ولكن هي حاجة فك الميناء نتاع نفيذه اللي هو بوابه افريقيا بتاع نفيذه، 540 هكتار. الصين وروسيا، نحييه بوتين وبتاع روسيا نحييه، هم حبوا يعملوا حاجة في افريقيا. الصين ايش قالوا؟ يدخلوا تونس، باش يدخلوا تونس مطار انفيذة، واتفاقية سبعة مشاريع بحول الله. والرئيس نقول له تحياتي يا رئيس، راك رئيس قيس سعيد، ان شاء الله ربي يفضلك لينا، وراك هبطك ربي بالسماء لينا، راك بالسماء هبطك، سبحان ربي يا سيدي الرئيس كيفاش هبطك ربي لينا، والله سبحان ربي، والله زعما غرقنا وامشينا في هاوية، لكن سبحان ربي تربى سخونه، تونس تربى سخونة. بالنسبة للمشاريع هذوما والاتفاقية اللي صارت، أنت أحسن مشروع عجبك فيهم أنا هو؟ اه، ناخذ بها من امثلة 200 مليار، 200 مليار، احسب اللي سمعته، 200 مليار والجل 7 سنوات، سموه بوابة افريقيا، هذاك الحكي به. معناها أنت كنت تستنى فيها الفرصة هذه. عندي فيها معلومة هذيك، عندي فيها معلومة. الحمد لله الرئيس عمل اتفاقية بنك استثماري، الكريدي لا، الرئيس قال لا الكريدي، لا استثمار. لا مو استثمار على 20 سنه، نعطيك على 20 سنه. حي الرئيس، والله كانت صحفية هكا ايدك الربي بلغ الرئيس، قل له جزاك الله شكرا سيد الرئيس. راه يعرف يعمل، له حقوقي، ما يعمل شيء الا ما يفهم شيء. الشعب التونسي يريد قيس سعيد من جديد، واتفاقيه عامله. نعطيك موضوع الثاني، شنو؟ المياه العميق، سبع ابار عميق. هذه معلومة للشعب التونسي يا اخوي، ما عادش عندنا تحية المياه، نحاول بحاول لا امطار لا حد شيء. اصبروا برك على الرئيس، اصبروا، قول واحد اثنين قيس سعيد 2029، راهو الجاي خير والله العظيم بحول الله. شوف مش مازال العيد من نهار الاحد ولا نهار الاحد، نهار الاحد عيد ولا 17 ولا والله نهار السبت، اخذ كم تقول، اخذ السماء تقول يا قيس سعيد، سبحان ربي يعطيهن ربي. راهي شوف شوف تونس هذه، نعطيك معلومه، تونس تربى سخون، ترابها سخون، رد بك يعمل فيها حاجه، راهي سبع اولياء الصالحين، ردي بالك تعملي حاجه، راهو اربعة اولياء الصالحين، السيدة المنوبيه ما ادراك، سيدي بالحسن. اش نقول؟ والله لي والله صحيتي راه ترابها سخون، تونس ترابها سخون. سيد المنوبية وما ادراك. شوف سيدي بالحسن بن مع شكون حجم الرسول ها في القروين اش خويتي. معناها تقصد تونس شدينا الاولياء نتاعها. حامينها، مش حامينها، حامينها يا وريح اللي عمل حاجه. بالله نعطيك معلومه، اللي خربوا وين هم؟ اللي عملوا معلومة وحبوا خربوا وين هم؟ شفت ربي كيف؟ لا تخفيه خافية ان ربكم على كلكم قدير. شوف رب هك عملوا هك وين هم؟ اسمع ابو عقب، سيدنا عقب، سيدنا حسين الشاذلي، ها وين هم؟ هذوك اولياء الصالحين. والله تونس وسخيتي انت توك تعملي حاجة تحسي صبتك تربى سخون. اولياء الصالحين هاي محمية تونس. عليسه كي جيت وين جيت؟ حنا بعد وين جاء؟ اش خويتي تونس راهي محمية برجالها ولا صالحين، برجالها صالحين. وبينساها زاده. ها بينساها زاده. هذه قلت المنوبيه عاد ما شكون يعني؟ هذه قلت لك سيد المنوبيه شكون يا اخي؟ راجل هي امراة سيد المنوبيه. نعطيك معلومة، سيد المنوبيه نهار مات هي راكده درهم في جيبها قد كنت تدخل الجنة، خاطر الدرهم هذاك ما صدقش بيه، صدقته سيد المنوبيه. ها سيد المنوبيه من جات؟ نعطيك من ليبيا جات، من ليبيا. وسيدي بحث الاصفر نعرفها كل التاريخ. انا نعطيك حاجة، راهي تونس راهي محمية ترابها سخون وهي وريح اللي يقربها. سيدي بالحسن ان شاء الله تصبح الشل هكا الشفل مرفوع. خويا تحياتي، ونعطيك تحية ثانية اللي جاب لنا ربي والله العظيم ساعة مشينا فيها جاب لنا ربي قيس سعيد يصلي. تعرف نعطيك معلومة، لا الصباح الاربعة الناس راكده، قيس سعيد يصلي الصبح لا الصبح، اقسم بالله في بالي. متاكد انت من المعلومة معناها؟ اقسم هيدي الربي كان هيدي الرب، اقسم بالله الصباح 3:07 قيس سعيد يصلي. ما معنى هذا؟ وكان جا كذا يعطي في عقاب. وايش قال الرئيس؟ ايش قال قيس سعيد؟ ايش قال الرئيس؟ قال انا اموت شهيد والامه هذه امانه فكرتي. ايه شوف تحياتي ونحييه ممدوحك الصحافي الفلسطيني. شو قام لمن جاء؟ تحكي على وائل دحدوح. دحدوح اي شكون جاء؟ ونعطيك معلومة اكثر، معلومة اكثر. قسام الترجي الدخلة هذيك. نعم. ونص العالم الكل حكى عليها الدخلة. لا لا خلي عن كل، لا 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 العالم شيحك قسام حكى قالوا اللي توانسة حرام حتى ما عندهمش يعني ما نجموش نقاوموا اسرائيل وامريكا، لكن نقاوموا بالمظاهرات ومع الشعب باللي نجموا. واعترف في العالم الكل اللي احنا التوانسة مع فلسطين، وعندي قصة وحكاها ووراها في الصحافة وعايد هيك اللي الشعب التونسي ما كيش ترجي اللي احنا مع فلسطين، وان شاء الله كما قال الرئيس نموت ام نحيا، نموتوا معاهم ولا نحيوا معاهم، وان شاء الله نصر الله قريب بحول الله. شفت القمه هذيك تاع الصين شكاها الرئيس شافقوا له يحكي على الصين على فلسطين. الحمد لله. على ذكر الانتخابات، احنا على ابواب الانتخابات حسب رايك؟ شو حصل؟ معناها قيس سعيد باش يترشح، معناها المرة هذه زاد الشعب باش ينتخبوه؟ خليني نعطيك انا حاجة اخرى، احنا بحولها بعد 2029 باش نعملوا طعن في الدستور. طعن في الدستور. احنا في 2024 توا، انت نقصت لي ل 2029. خلص لك انا حاجة. في الرئيس الدستور قال لك انتخابات مرتين هكا ولا 2024 وبعد 2029. لا احنا الشعب التونسي نريد نغير الدستور، نريد قيس سعيد يجي 2029، نحبوا الرئيس 2020 طعن هذاك طعن راهو نجم يستفتوا فيه، هو الشعب يريد نجموا راهو الدستور عندك حق نعطيك فصل 181 نجم الشعب يريد فصل من الدستور ينحيه الشعب راهو. فالثالث نحبوا دولة ثالثة سي قيس سعيد. شوفي محليه بالله اخذ انت بتعرف هذيك تسجل اخبار، شوف كان الرئيس محليه. بجاه ربي شوفي ما عليه، براس والديك تفرج في تونس، اتفرج على الرئيس قيس سعيد ما عليه، اتفرج له كيك ما عنده شيء، هو حاجته يتكيف صحيح دخان وقيمته، اما شوف شو ربي يعطيه بلي تفرج الاخبار، شو مزنه شو مشابه. شوف انا والله العظيم، والله العظيم استغفر الله، هذاك سيدنا يوسف والله قيس سعيد انا والله شوف انا بالنسبة لك انت معناها. هاي سيدنا يوسف شو كي بالله، شوف نعطيك حاجة بالله، والله الرئيس قيس سعيد اخذت عينيه. ليش بهم عيني؟ قالي ترى. خضر عينيه، خضر عينيه ولا هذاك. ما عمري ما ثبت في عيني. ما ثبتي عينيه خضر. ما شاء الله. لا لا شوفي نعطيك حاجة، شوف ربي كيف يبلي بشر بحاجة راهو يبليه بالكماليات. كما شوفي قيس سعيد عينيه محليه، هاي خلاها كرافات شو عينيه. معناها يعجبك عينيه اكثر حاجة. نور نور نور. شوف انت في ايران اللي ما حتى رئيس دولة عربية ايران، حتى رئيس دولة عربية شو الفاتحة شو مثلا على رئيس ايران، نعطيك ما تحبش رئيس دولة عربية زي ايران في البلاد تماش. باهي، اخر كلمة تحب تقولها للرئيس قيس سعيد؟ صحتي، اخر كلمة قلت الرئيس سيد الرئيس قيس سعيد، ربي هابك لينا، جاب لك هابك لينا. سيد الرئيس انت عزيز ودموعك عزيزة علينا، هكا بكيت على العلم في رادس 24 ساعة، بكيتنا احنا. شكون رفع العلم سيد الرئيس؟ تحياتي سيد الرئيس، شكون رفع العلم سيد الرئيس؟ وبكيت وبصوا، انت ثاني رئيس دولة بورقيبة باسو وانت بص. سيد الرئيس هذه رسالة للشعب التونسي، العلم راه ما تلزقش، وتحياتي لك انت كانك اعلامي وصحفية توصلي هذه سيد الرئيس. هاي تحياتي سيد الرئيس، تحياتي بس العلم، تحياتي.